السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هاد التجزئات. هذه الزيتونه قنيطره، وكاينه تجزئه، كاينه الجنان 6 هنايا، وكاينه الثانية، وكاين جنان الرياض لهيه، وكاينه حلاله هنا الفوق، وكاين لهيه جنان 3 البستان، تيقولوا لي جنان، هو دابا تيقولوا البستان جنان 3، كاين من موراه جنان 2، هذوك تبنى هذاك الشيء. دابا المشاهدين تنقول لكم ان هذه الفرصة ديال البقع، تنصح الناس، انا ماشي غنقول لكم كاينه بقعة ولا، تنصح الناس باش يشريو البقعة، لان الارض كاين بقع كثيرة، كاين العرض اكثر من الطلب. ودابا هو الثمن راه طلع، ولكن واخا تيجيب للناس انه طلع، مازال ما وصلش ال plafond ديالو. اللي بغى يستثمر او اللي بغى يسكن هو يشري في هاد الجزيئات الجداد هادو، يشري فيهم. علاش؟ لان البقعة الدنيا، واش دابا تتشوفوا الشجر كاين، واش لا، وحابسين عليهم البني، حابسين عليهم. دابا غيطلقوا البني في هاد شهر 4 ولا 5، دابا طلقوا البني ليها شي وحده، راهما تيبنيو، شتيهم راهما تيبنيو، فهمتي؟ هما تيبنيو لهيها، راهما تيبنيو، كاين بدا شي يبني في نظركم، وكلشي باغي يبني، لان الناس اغلبية كارين، هادو ديال الاستفادة والسلالين كارين واحد 2000 درهم الكرا غلا. ودابا تصوروا ان هاد البلاصة غيولي سكنية وفيها شوارع كبار، فيها شوارع كبار. حتى اللي جهز هاد البلاصة عطا هادي احسن بلاصة في قنيطره بالنسبة للشوارع كبار، بالنسبة كاين بزاف l'avantage، بحال كاين المرافق قريبه، بحال هنا كاين في هاد الجهة كاين مرجان، هنا في البلاصة كاين مرجان، كاين المرافق بزاف المرافق. يعني انا في نظري كتحليل ديالي ان هاد البقاعي دابا غيوصلوا غيتزادوا اكثر من 30% فيهم، من غيولي هنا، من غيولي هنايا ديور، ما يبقاش هاد الشجار اللي تتشوف. وهذا الشيء كلشي باغي يبني، ماشي تنقول لك هادشي راه الناس كاملين تيسينوا على الانطلاقة. غتشوف واحد الثورة ديال البناء هنايا، وغيولي واحد الثمن خيالي، يعني خيالي. اللي باغي يسكن غيقدر دابا يشري بقعة، يعني غيشري بقعة سكنية داخله، غيشريها مثلا سكن للسكن، غيشريها بواحد 30، 28، 27، والشارع غيشري بواحد 40، 35، على حساب. كاين الشارع تيوصل حتى ل 50، 54، حتى ل 60، يعني كاين الاختيارات. وشارع مزيان مزيان، شي حاجة كبيرة 100 متر يقدر ياخذها بديك 70، 80. ولكن في المستقبل، ماشي المستقبل القريب ان شاء الله، يعني في 2027، 28، يعني كل حاجة زيد هذا الثمن اللي قلت لك، كل حاجة زيد على 30%. وهذا فهمتي، كل حاجة زيد على 30%. وهاد البقايع هنا راه titre، هنا راه غيخرجوا لهم ال titre ديالهم، يعني كاين شهادة الملكيه، غتشري بشهادة الملكية او غتشري بوكاله نوطيريه، غتمشي غدير مع واحد الوكالة نوطيريه وعقد البيع عادي ديال يعني، وغدير وكالة نوطيريه. لا بغيتي مثلا تاخذ دابا قبل ما يخرج، اما لا خرجت الشهادة الملكية غيبدا البني وغيتبدل الثمن. وهذا الشيء باش ننصح الاخوان ديالي، ولا يسر الامور للجميع. هذه نصيحة من عند اخوكم بدر.